في زمان بعيد كانت في دوار بين الجبال امرأة سميتها عيشة. جمالها ما يتوصفش وعيونها فيها السحر يخطف القلب. لكن واحد القايد ظالم طمح فيها وبغى ياخدها بالقوة. رفضت فانتقم منها، حرق دارها وقتل راجلها وهربت وسط الغابة تبكي وتغوت. من ذاك النهار ما بقاتش هي كيقولوا نهار بتلعها، ومن بعد ولات كتخرج في الليل لابسه ابيض، كتخرج كتغني بصوت يبكي الحجر. يا الماء سير بشويه بلغ سلامي ليه، قولوا خان وعدي وانا قلبي باقي فيه. كل راجل يسمعها كيتباهى بلا وعي، ولكن من اللي قرب منها يشوف رجلي الجمل. وفي هاد اللحظة كتختفي وسط الضباب وكيبقى غير الصوت لما والريح اللي ظلم المرأة وغادي يلقاها في الطريق. عايشة ما كترحمش. بغيتي تعرف باقي الأساطير المغربية اشترك في القناة.